سلامي بأن القبول وغير قبائل من أبي بان غلمان القبيب وغير قبائل وهم به يوسف النار وأرى وغير شفيع أذن به استعذ بيت الله يصدى فآمنا أذن به دان أغلال الوسيلات لما تجي وزمن به وإليه دار سيري فإنني لا الله لا النبي بالعين وزهره يا الله متى جيتنا دار البريات وادما لا وغلق بلغ السادات بادما زما أجرني من النيران ما بي علاقة وهكذا لي أباب أجرهم وهبتم يا الله بني إيسانا كثيرا وإنني يا الله فلي ولم يغفي جانب دائما الله وارجو به سدرا وأبيض توبة يوم توفيقا لله وما بدا وتعالى حياتي ما حييت وما بها يا نوم ماتي لا أرى بعده فبدا بلغ رسول الله في مدائه يا حسن عليه صلاة الله ثم سلامه قال عليه صلاة الله ثم سلامه يا بابا لمن يعين قد أجلس ببرودتي يا الله تذكر بما أني نسيت محمدا يا الله تذكرت بحب محمدا يا الله تذكرت أبا الناس محمدا لا يزغني به في حارة المجد باسلا ورغني به وهو الرسول لخالدي بلغني بنفسي والزبار تخاسرا ورجي من الدارين والعلم والهدى على سنة عليك صلاة الله ثم سلامه عليك صلاة الله ثم سلامه لما عليك صلاة الله ثم سلامه الله بصوم وحنسي نواسب الوسائب يا الله وسلم امتثالا اذكر الله تعالى وما سمشر يا الله تغمر ببرل او رسول مقاصدا يقول مولى رسول الله بقلب ويا اصاب يا وبغتي في دين الحنيف مهاجدا يا رب بال الدم يا سيدنا تغاغروا يا رب اني مفهوم شاعر خادم له يا الله نظم رجال بالغريب وانني اصادمه يا الله اصادمهم ما يتبقى ويرابه أصادمهم يا الله لو بيروني دوائي علينا بالله وشجاعة نفس ثم علم وإيقظ وغوار وزير ثم علم وفق المدين
بأنها يبو إذا التي قد جئت بسرج صادقا عليك سلام الله ثم سلامه فمرحب فيه ونبو أجرب ما أرى وهك محمدا سارب أجرب هناك شبيه وإنه لعل أجرب لها من يرد به لا يبونه موسى ثم عيسى وكله لا يبوه إلا إمام المغامي مشفع